السلام عليكم اصدقائي، لاباس عليكم؟ اذا خليونا اليوم نشوفوا واحد الفيديو. Ça m'intéresse pas le technique. نوليو cause à effet، cause à effet، cause à effet. لازم نوروا الجمهور الرياضي. c'est bien، بعض اللاعبين ما كانوش. انت تقول كنا احسن، انت تقول كنا احسن. لا لا، statistiques، لا، يعني انا تعلمت حاجة في ال football. في ال football، quand tu triches، tu gagnes pas. Quand tu fais des mauvais choix، la conséquence ما تروحش بعيد. الله يهديكم، parce que كان ماشي فريق وطني وكان زعما une équipe تاع championnat، هاوليك supporters تاع مولوديه ولا JSK ولا حسين ياسما نوردي، ما على باليش supporter JSK راهو معايا. Donc يكون les mauvais choix ما نسكتوش. L'équipe nationale était obligée. Il y avait des voix qui ont osé. يا سي محمد، déjà نولي اللور. عندك مهمة يا سي بوغرا، عندك الشان وعندك la Coupe arabe. Tu prends l'équipe nationale locale، اسمها locale، tu donnes soit la chance les joueurs locaux، je m'en fous de l'âge. Sinon là عندك une stratégie pour développer le football national، même si هذو يكونوا محطات فقط، on cherche pas le résultat. كيفاش l'équipe nationale première، elle n'a pas d'objectif، la CAF، انت زعما انت دير l'objectif لروحك وتعلق روحك alors que tu n'as fait aucune préparation. شفنا les choix dès le début. كاين بزاف un dysfonctionnement terrible. اسمح لي، je dirais حاجة باللي انت tu connais déjà الكان تاع ال football algérien، وعلى بالك باللي le choix تاع les joueurs و le choix تاع la participation في الشان، c'est pas lui، ماشي هو. C'est pas lui، j'assume. انا ما نخدمش انايا، انا ولا عندي des principes، je vais refuser. Mais نقول لك les choix، il y a des spécialistes، il y a des entraîneurs، il y a des joueurs qui ظلموهم، كيما الديب هذاك مظلوم، كيما بوعاليا في l'US Tunis، il est en train d'exploser. ما تديهش، تديني ادم وناس، شكون خير، بوعاليا ولا ادم وناس؟ Qu'est-ce qui nous a apporté ادم وناس؟ Qu'est-ce qui nous a apporté عطال blessé ديتو sans stage، zéro participation dans un stage؟ واش دار ابراهيمي اللي حبينا نقولوا بلي qu'il a apporté plus؟ Il n'a rien apporté، c'est la vérité. فهمتني؟ انا نفهم درك علاش المدربين ما يديوش l'équipe nationale A. المشكل اذا في اللاعبين ماشي Bien sûr في اللاعبين. Mais شكون خير اللاعبين؟ C'est l'entraîneur national. Même توظيف، انا خاص في هذا البارح ولا قريب هضرت، heureusement حكمت روحي. خاص في محمد خوريشي نحييه، قال لك هو خلاص خاص في il a rejoint le groupe، rejoint le groupe، il revient d'une blessure، صافي يلعب à moindre تلعبوا نتايا. هاوليك دخل، واش دار؟ علاش تخرج باعوش؟ Qu'est-ce qu'il a fait Baouche pour le faire sortir؟ Justement، les changements هادو. Les changements catastrophiques. لم نفهم. Catastrophiques. Même la composition d'équipe. من اللي بدات la compétition او يديرنا في كرة المحاولات، même كان qualifié demi-finale يعاود يبدلنا notre équipe. نعم. Non mais je suis désolé، c'est la conséquence des mauvais choix تاع هذا ما كان. هذه هي في الجزائر خاصة، ولكن هذه دوك احنا لازم تكون الروح الرياضية في الحالتين. صحيح. وارحب ايضا بمدرب منتخب اليمن، coach نور الدين ولد علي. مساء الخير، مرحبا. مساء الخير سفيان، مساء الخير الاخوة الحضور، ومساء الخير للجمهور الرياضي الجزائري. مرحبا بك مجددا. نعيد مشاهدة بعض أطوار المباراة وأهداف اللقاء الذي احتضنه ملعب البيت بالخور بالعاصمة القطرية الدوحة. هدف بولبينا افتتح مجال تهديف للمنتخب الوطني الجزائري بعد متابعة لقذفة إبراهيمي. كان هذا في الدقيقة 46 قبل أن يعدل أوليفيرا النتيجة لمنتخب الإمارات في 64 وتمتد المباراة. ها هو هدف تعديل النتيجة، erreur de marquage هنا حسين في خط الدفاع. Pas une erreur de marquage. ما كانتش هناك تغطيه. Un joueur qui attaquait ال ballon، خبطت في ظهره comme par hasard، ما تبعناش مليح من الله، ça arrive. Raison. Ça arrive. ماشي على اللاعب الاول، اللاعب الاول باعوش un peu en retard في la couverture. L'origine du centre ثاني، donc on peut parler de l'origine du centre. Un centre اللي رايح Le centre جا but difficile في la profondeur، parce que على بالك انت كي تجري لل but تاعك واعره، ولكن انا نقول كان فيه نوع من الحظ لان الكره خبطت في ظهر المهاجم. Mais le défenseur حسين لازم يكون ال premier sur le ballon، le défenseur. هنا بدران ربما كان يقدر يعاود يولي لنا شوية المخرج. غلطه من الحارس. L'assurance تاع بولبينا. نعم، هنا نشوفوا كيفاش. لا، كنت تولي من نعم. المدافع هنا normalement يكون لا، كنت تولي من بداية اللقطة تشوف بلي الكره خرجت شوية من الخط. بصح لازم تخرج كامل الكره كامل. خرج كامل. لازم يخرج كلي، كاين الفار. نعم. هذوك ما على بالناش ولا كاين hors-jeu في l'action، vérifiاوش، ما عاودوش ورونا les images. الفار تاع اليوم شوية متقدم، المهاجم شوية كان. عشان خويا اليوم الفار ما مشاش d'un côté comme d'un autre، ما مشاش، ما خدموش كاع الفار اليوم. ايه، ما شفت خطره في l'action بان لي المهاجم شوية. كانوا يعني كانوا des actions litigieuses. شوف شوف شوف. ها خرجت لو كان، لا ما تقولش. لازم تخرج complet. خرجت 90% نقولوا حسام. Plus. لازم le ballon تخرج كاع. اللي خرجوا فيه. لا، تخرج كاع، لازم تخرج كاع. ما تقدرش تشوفها منا، ما تقدرش. نعم، مليمتر واحد فوق الخط. لازم كليا بعد الخط. على كل، هذا كان هدف تعديل النتيجة لمنتخب الإمارات، والمباراة امتدت بعدها إلى الأشواط الإضافية، واحتدم الفريقان لضربات الترجيح التي انتهت بنتيجة 7-6 لمنتخب الإمارات. على كل، مصطفى معزوزي، يبدأ معك، هل الناخب الوطني مجيد بوقرة هو مدرب غير محظوظ؟ يعني أقصي في ضربات الترجيح في نهائي الشان، أقصي أمام السنغال أقول، وأمام السودان في ربع نهائي الشان، وأقصي اليوم لثالث مرة في منافسة كبرى أمام منتخب الإمارات. هل هو مدرب غير محظوظ أم أن خياراته اليوم لم تكن في المستوى؟ شوف سفيان خويا، انا نروح le fond du problème. Le fond du problème, déjà ما عجبتنيش la façon de parler تاعو après cet échec. C'est un échec lamentable. علاش؟ Parce que normalement, un entraîneur qui se respecte, il doit assumer ses responsabilités. هكذا t'assumes les responsabilités تاعك parce que c'est tes choix. هذا الخيارات نتاعك. قبل ما تبدا هذه المنافسه، خويا جمال، في البلاطو هذا قلت لهم انا ولا دينا la coupe d'Arabe، هذه كاس العربيه، c'est que كرة القدم ماشي منصفة، c'est que le football n'est pas juste parce que le bricolage, ça paye pas. انا jamais شفت depuis des années يا جمال quatre stages, quatre listes différentes, quatre matchs amicaux, des compositions différentes, et à la fin de la liste définitive, il nous ramène des joueurs blessés qui sont sur place في قطر. Est-ce que هو اللي خيرهم، قناعات شخصية تاعو كمدرب للفريق المحلي الذي ليس له من محل الا الاسم، ولا en collaboration مع بيتكوفيتش؟ Et j'en doute fort بلي كاين un travail de coordination qui lui a imposé ses joueurs ولا qui lui a proposé ses joueurs. Dans tous les cas de figure, اليوم عبد المجيد بوقرة il doit assumer ses choix. Même اليوم تشكيله ما كناش نتوقعوها كاع تشكيله. لن نعود على القائمه. ما فهمتنيش. Donc بعد الفوز امام البحرين وامام العراق الكل كان يطبل مصطفى. Parce que كان يقول يطبلوا. منتخب كبير ونقدروا نروحوا بعيد. اسمع، قتلتنا العاطفه. انا قلت حاجه بالك الجمهور سمعها الا enregistrée. واش قلت لك؟ قلت لك بكري كنا نساندوا الفريق الفلسطيني بالعاطفه، لكن هذيك العاطفه ولات الى انه الفريق الفلسطيني اعطانا الدرس. فواش سفيان؟ ولاش les matchs؟ شوف les matchs تاع la Palestine وشوف les matchs تاعنا في الحراره، في la grinta. حنا ما عندناش la grinta، حنا تقول لهم يديروا فينا مزيان les joueurs. Je suis désolé, quand tu portes le maillot de l'équipe nationale. احسن دليل على الاستهزاء ادم ولاس، المقابله الاولى والمقابله اليوم، يعني كان يتمسخر، والله كان يتمسخر. سأعود لك مصطفى. حسين راشي، وهل الاقصاء اليوم منطقي بالنسبه للمنتخب عندما نشوف يعني la physionomie تاع الماتش؟ منطقي اكيد. احنا قلنا في هذا البلاطو، ربما انت ما كنتش حاضر معنا، وقلنا هذه هي الاسباب، كل خطره يكون واحد اخر. Donc قلنا باللي ما لحقش ل 70% من المستوى تاع la qualité intrinsèque تاع les joueurs. L'addition، المردود الجماعي normalement يكون احسن. رغم الفوز كنا نقولوا، تكلمت انا وتكلم مصطفى ونقولوا جماعيا رانا بعاد على المستوى تاعنا، ولكن اليوم كذلك الخصم كان اقوى من الخصوم من اللي فاتوا، كان كان اقوى. كان منظم. لكن عندما نشوفوا les statistiques كان agressif، ما لحقش. La possession de balle كانت المنتخب.